تجهزوا معي اروح المول واروح موعد الاظافر. شو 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 هيدي ال baby، هيدي الطفلة، هيدي اللي عمرها سنتين وربع رايحة على المول عندها موعد أظافر. أنا البنات اللي بعمرها لما كانوا معي بالصف كانوا ضفيرهم سود ووسخين وينقروا بمناخيرهم وكانوا ضفيرهم سود. فأنا سألتكم بال story إذا أنا أسوي أظافري pink، 66 ناس اختاروا pink. اها لك يا عمي، طلع عندها followers، طلع عندها متابعين، بتستشيرهم بتقول اليوم بسوي اظافري وردي ولا اخضر ولا بنفسجي ولا بنفتحي ولا برتقالي. فالحين لازم أصلح شعري وأسوي شوية مكياج. لا كتير هالقد، وبدها تحط مكياج كمان. يا طفلة، يا حبيبتي، يا صغيرة انت، يا صغيرة، هيدي لازم تكون حاطة غنية baby shark دي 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 وعم ترقص، مش رايحة على المول تعمل ضفيرة وتحط مكياج. كيف شكل الحين، وبعدين بروح الصالون وبيتغير. للصراحة حلوين وبيلبقوا لعمرها. أنا تخيلت إنه بدها تركب ضفير هكذا، أي وجعوا لي أصابعي، أي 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 أي، بس لا طلعوا حلوين. أي.